شكرا يا إيفا، الله يسعد قلبك. حلا عيونكن. حواجبك لونن قبل أحلى، إيه كانوا سود وهلأ صاروا بني. مين عم يدعي عم صياح؟ لا حدا يدعي ها بنات. حبيبة قلبي يا غزل، إن شاء الله يريح بالكم كلياتكم. ما بدك تتزوجي؟ لا والله مع الأسف. أمونة أنت العسولة. أهلا يا أم خالد، مساء النور. بس أنزل على سوريا رح شوفك. فيني؟ طبعا فيكي. بزعل والله وبروح. لا لا خاي، مين لا تروح، خليك. مين عم زعله؟ لا بصيح، لا حدا يزعله. بنات ما حدا يدعي على حدا، ها عندي بال live. ربي يرزقك بقد قلبك الطيب. شكرا، إن شاء الله يرزقكم. أهلا يا زهرة الربيع. غطي رقبتك، يبعت لك حتفة في وجهك مغطيتها، شقد أرفعها. بدي أنزل حماة يا حبيبة قلبي يا إيفا، انزلي لعندي على حلب أو على إدلب، خليني أشوفك، بتنوري الدنيا. وين؟ أنا من العراق، بحبك وأنا بحبكن. أهلا وسهلا فيكي روحي، أنا حلبية من الشعار. يا يوب أنتي من جماعة الشعار؟ أهلا وسهلا، أحلى عالم. خديجة هاي عم تدي علي على هاي الكرنيبة. الكرنيبة؟ كرنيبة؟ مين كرنيبة؟ خو لا تدعي على حدا يوب، ما تدعوا على حدا، ها بنات عندي، ما تدعوا على حدا يا قلبي. الدعوة مليون مرة بقلكن إنه لما ال ex على المريخ، خاي إذا أنت طالع على المريخ نحن ما لنا طالعين معك. بنات ما تدعوا على حدا، لأنه أي حدا بتدعوا عليه بترجع لكم الدعوة إلكم، تمام؟ وأب صياح غالي على قلبنا، ما تدعوا عليه. تشبهين أحمد، اشتقنا لهم يا عيوني يا أميرتون، دخيل قلبكم. كرنيبة مسبة بنات. هلا هي كرنيبة هيك؟ إيه بعرفة أنا للختيارة بتنقال، بيقولوا علي إنه طلعوا طلعوا شقدها كرنيبة. فانزاتي تابعوها. بس قلت إن شاء الله ما يلاقي اللي بباله. إيه ما لا داعي عليك لخاي، ما يتزوج كمان مرة تانية. إيه ما حكيت شي معناتها لخاي، هاي كلياتنا بندعي لك إياها ما تتزوج مرة تانية. يبعت لك الهنا يا كرنيبة، كرنيبة يعني. طلعت مخلوقة ما داعي عليك، عم تقول لك إن شاء الله ما تتزوج على مرتك. إيه هاي معلش كلياتنا بندعي لك إياها. مشان ترضوا باللي الله بقسم لكم إياه، لخاي ارضى باللي الله قسم لك إياه، ارضى بقسمتك. يعني والله العظيم لا دعوة هاي أنا عندي. إيه خاي أكيد دعوة عندك لأنه بدك تتزوج مرة تانية. طلعوا يعني ها على فكرة، يعني البنات اللي بدها غير جوزها، ترى الرجال كلهم مثل بعضهم، والنسوان يعني والنسوان يعني والزلمة اللي بده غير مرته كمان النسوان كلهم مثل بعضهم والرجال كلهم مثل بعضهم يعني. بس كل واحد تختلف أخلاقه، يعني في أخلاق حلوة، في أخلاق الله لا يدوقك إياها. هلو بنات، شلونكم؟ شو أخباركم؟ عساكم بخير؟ يعني نحن بخير قلبي. أماني شو يا روحي؟ هلا دعيت على أبوي عدم وجود المال بجيبته، هلا الدعوة بترجع علي؟ عدم وجود المال بجيبته، إيه بترجع لك والله يا حلا، انتبهي. تشبهين أولادك كتير، شكرا لك، عم تحرصوا علي أكثر من مرتي. إيه خاي نحن النسوان إيد وحدة. اركون لخاي اركون، نحن النسوان دائما إيد وحدة. يا زين لهجتكم، شكرا. عن جد والله. يعني نحن بموضوع النسوان وهي اللي بتدخل بتاخد جوز غيرها وهذا اللي بيدخل بياخد مرت غيره، نحن ضدهم طبعا. شو يا خوخة، شو يا قلبي؟ سلامتك يا خوخة، طلعتي ما عم تدي عليه، سامحيني. ما حدا تابعني، ليش بنات ما عم تردوا علي؟ ليش؟ لهجتك من وين؟ حلب يا قلبي. بعدين شو عرفك انه بترجع لك؟ لانه في ملائكة على كتافك. بنات ليش ما عم تردوا علي؟ ليش أميرتون عم تبكي؟ تضحكوا علي ما؟ أهلا يا مريم، مساء النور. اكتبوا لي تم، اللي بيتابع على أميرتون يكتب لي تم. انتي إدلبية أو حلبية؟ والله بتشرف كون إدلبية، بس أنا خلقانة وربيانة وكبرانة بحلب. شو اسم حسابها أميرتون؟ هلا بتثبت لكم يا أم جو. بس هذا أبو صياح ما بعرف شو بو تركي، لأنه بس قلتي له ما تتزوج. أنا إدلبي وحلبية. شلون يعني أنت إدلبية وحلبية؟ هلا أخيت لما بدي أغير ثيابي الملائكة بتشوفني والله بستحي. لا أنت ما بتستحي يا حلا، عرفتي أنك والله والله بستحي، أنت ما بتستحي أبدا يا عمري. بما أنك كتبتي هيك تعليق بقلب ال live معناتها ما بتستحي، عرفتي؟ يبعت لك حتفة في وجهك تجدبي. مفكرة ال live بتحسوها واتس داخلة وعم تحكي مع رفيقتها. انت بتستحي حلا؟ بتقلها ام جو انت بتستحي حلا؟ لا والله ما بتستحي يا ام جو. هلا بتشوفني كلي كلي، يبعت لك حتفة في وجهك، لا ما بتشوفك اساسا. الملائكة ما لها في شوفتك ابدا، الملائكة ما لها اي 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 داعي انه تشوفك. قال كيفك انتي؟ انا بخير. ايه تقولي الملائكة بدها تعيف كل الدنيا وتيجي تتفرج حلا وهي عم تبدل. على اساس يعني ما فيها غير حلا بكل الدنيا موجودة وغير انتي مالك موجودة يعني. أنا كمان بخير حبيبة قلبي، كيفك أم جو؟ جد عم بحكي ونحن خيط والله، جد عم نحكي. لا لا ما بيشوفوكي، لا تخافي، أنا ببصم لك إنه أنت مجرد يا حلا تحكي كلمة الملائكة بتهرب منك. أماني مثل الحلبي شيشاء ولا إيه وفرط المعلاق. أنا بخير يالي، كيفك أنت؟ حاطة فلتر 15 فلتر والله حاطة مع بعضهم. أبوسك أنا يا أم خالد. بنات قالوا لك تم، مو اللي بيزورونا طبعا هن نفسهم يا حلا. على فكرة الملائكة هن موكلين على أعمالك، أعمالك الخير، أعمالك الشر، موكلين عليك الملائكة. بس هن ما موكلين إنه أنت إيش عم أكلتي، شربتي، بدلتي، تحممتي، يعني ما موكلين في هالقصة، موكلين السيئات والحسنات. لا خلص سكتت. أم سامحية اختي سكتت. وين هالغيبة؟ والله عم بفتح يا قلبي. بس 2 تابعوني بنات. مي ايمت نزحوا لعندك الناس حين هدول؟ مو امبارحة؟ حسيت حالي بالصف. الله نفدك. بحب غمازاتك، شكرا يا قلبي، وانا بحبك كلك. ايمت نزحوا لعندك؟ شو فطورك اليوم أمونة؟ كان يا حبيبة قلبي فتة فروج. هلا هلا هلا، مرحبا مرحبتين خيت. هلا لو عملت مصيبة من ورا أهلي على الموبايل حتى هي بتنكتب؟ طبعا طبعا الملائكة موكلة، قلت لك على أعمالك. والله فتة مشتية عليها صلي شقد عملوها بنات، فتة الفروج كتير طيبة. وين أحمد وأيهم نايمين؟ في خبر حلو عن التيك توك، شو هو؟ لا لحقت، لحقت أنا نبهتها، قلت لها إنه أم جو بدها تكتمك، أنا لحقت نبهتها، إلا كانت أم جو بدها تكتمها. دعاء استغفار بسرعة للحق حالي، امسكي العدادة وضلي عايفتيها بإيدك، استغفار استغفار، استغفري كل شي عم تعمليه يبعتلك الهنش قد لسانك طويل. ليه ما عاد صورتي قهوتك؟ اليوم صورتها بعد الإفطار، ما نزلت؟ ما أنا ما بقدر بلا القهوة بنات، وأنا مشان شهيكن على القهوة بنزلها سناب. اليوم نزلت قهوتي، مين قال لك ما نزلتها؟ بنات اللي مو متابع حسابي الأصفر يتابعوا، اللي مو متابع حسابي الأصفر يتابعوا بنات. شوف إذا نزلوا، والله أنا شايفتهم نازلين. نزلت القهوة، ثبتوا سناب أماني لتابعوا، حرام. أو صياح لك 4 أيام بتقول لتابعوا، ما بقى تعرف تتابعوا لخاي. إيه السفرة هي على أمريكا يعني؟ صار لك 4 أيام بتقولي لأتابع حسابك. هلا عنده يا حلا عند أبو هنود. إيه لهونيك بطلع، الحمد لله اللي عرفتيه، ارتاح ضميري إنه حلا عرفته. يبعت لك الهنا. أنا تابعتك على سناب، اسمي أحمد دياب. يعني خاي أنت متابعنا يعني؟ الله يحن عليك. خاي مسيك، وين بتشوف تليفونات قدامك تابعنا، وين بيطلع قدامك متابعات تابعنا. تمام يوب. ليش ما عم تردي علي أماني؟ شو يا روحي؟ اكتبي، اكتبي حتى رد عليكي. تابعتك، أبوس قلبكن أنا. بنات اللي مو متابع حسابي الأصفر يتابعني، ها تنزلي عشان نجي نسلم عليكي، تكرموا. مين بنات؟ مين هاي البنت المسروقة؟ اعطوني بس دقيقة. أماني، أماني يا روحي أحبك وأنا بحبكن روحي. شو أخباركن؟ أنا رايحة أساوي أندومي وأرجع، لا تسكري، راجع أحضر هالقمر. أبوس عيونك يا خوخة، إن شاء الله هنا. أماني شو يا روحي؟ في ليش في شي عنا بسوريا؟ ما في شي بنات، بخير يا بنت غزة. الكون خاي أنت صاحب الحساب. ما بقلكن إنه بهدول القصص ما حدا يحكي عني. طير، طير بالطيارة، شو؟ لا مين يطير؟ لا لا ما تكتموا، ما تكتمون. بس خلص أنا قلت لكم ما بحب أنا هاي ما بحب حدا يحكي عني، عرفتوا؟ بس إنه ما تكتمون، ما حكى شي غلط. والله بتعلم القوة منك أمونة حبيبة قلبي يا بنت غزة، الله يعطيكم أكثر وأكثر من القوة. أنت لخاي ما معك مزح؟ إيه ما حكى شي الحساب، بس أنا ما بدي حدا يحكي عني. بدي أقوم، صارت 2. شو رأيكم كلياتكم تروحوا على السحور؟ يلا بدك وبريدة. رسول الله. نبهت مرتين أم أحمد. إيه خال، إذا منبه لا، إذا منبه عادي. أنا قلت كبس وما تزعلي، لا تكبيس عادي، بالعكس بيفيده لل live، لأنه أحيانا كتير بيجيني بلاغات، بس إنه حدا يجي يقول والله ادعموا أماني والله يوفقكم، ما حدا يطلب عني شيء إذا بتريدوا. تمام؟ برجع بقول لكم أنا مالي عايشة على ال live، أنا مالي عايشة على ال live أبدا. لا خليكي معنا، والله بدي أقوم حط سحور والله يا قلبي. أماني حتروحوا تعملوا سحور ولا لا؟ حتروحوا تعملوا سحور ولا لا؟ يلا خاي كينج، انت كمان ما عندكم سحور هلا ولا لا؟ انا جيت متاخره لكان ما عم بيصير لي كل الليل طلبات وضيفات. يا عيني ضيفة وضيفة وضيوف. انا مرتاحة من حط السحور. ليش؟ هاتي لنشوف شو السبب انك ما بتحطي سحور. ايه حبي لا. تمام راما خلص تكرمي. قالت راما لا. هو اهم شي تقول راما لا. شو فطرتي؟ فتت فروج مساء الانوار، تابعتك من الجزائر، تبعت لك سلام كبير. شكرا يا قلبي. ماما بتحط مو انا. يا سلام، هلا بتطلع عمرها 10 سنين هاي اللي قاعدة عم بتتابعنا. ليش قد عمرك يا عيوني؟ انا سحلنا عملنا ساندويش وبس. والله كمان يا وردة حمص حلو هيك. هاتي ليش قد عمرك؟ ليش طلعتي يوب؟ لحتى ماما بتحط السحور. كتير حليانة أمونة حبيبة قلبي يا محبة الرحمن، حلا عيونكم كلياتكم. تخيلي محمد هلا شوف تطلع عمرها 10 سنين. عرفتوا ليش بنقلها لحلا لا تكتبي شي؟ أنا الساعة 5 بحط سحور، أحلى شي. لا عمري 16 بساعدها. قال يعني إنه كبرت حالها، يعني عمري 16 كمان صغيرة الخيط. ابعت لك لنا أنت يا كنت. أنا أحبك والله وأنا بحبكم روحي. الله يسعد قلبكم. أنا اليوم شو قشرت لكم البيت وشو شطفت لكم شطفة يا يوب. أماني قد عمرك؟ 34. ايه والله بعد بساعة بيأذن وبنصلي بلحق على 5. امبارحة مرتين بدي اصور لكم صوت صوت المسحر. أماني معدلة يوب أبوس معلاقكم، عبالكم اليوم إيش شطفت لكم البيت شطفة؟ شي بمجد اللي خلقه. العمر كله مو مبين عليكي. ريحة النظافة لهون يا أماني، الله يقويكي، الله يسلمك. لسه لو تشوفي هلأ إذا بفتلكم الكاميرا ما في سجادة بالأرض، مالي مادة سجادة، لأنه كمان نشفتها وعملت لها مسحة ونشرتها. والله من جيل كان عندي ولد، والله من جيلة كان عندي ولد. آخ انتي يا مسروقة، انتي من زمان سرقك جوزك، سرقك مننا ومن أهلك. أنا امبارحة خلصت تعزيل الحمد لله، الله يحن عليك انتي، الله يحن عليك. الكينج خيتو بنات بيطبخ وبيعزل وبيحوس، والله ما في منه هالكينج. هايات هايات يا قلبي، ايده وايد عيلته بالشغل، الله يحن عليك. انتي من زمان سارقينك يا مسروقة، سرقوكي مننا وانتي صغيرة. أماني وأنا بالأكثر بال16 عندي بنتين، الله يحن عليكم كلياتكم مسروقين بكير يا بنات. مرحبا، كيف أولادك؟ مشتاقة لهم من زمان ما شفتهم على اليوتيوب. فيك تحضريهم على السناب، أنا نزلت لهم فيديو على السنابات، في فيديوهات كتير لهم على السناب. تعزيلة العيد يعني، أو لسه بيطلع لك تعزيلة تانية؟ لا وردة حمص، أنا بيطلع لي 3 تعزيلات لسه عمري، أنا كل شوي بعزل. يما إيش كلور وإيش عملاق وروايح طيبة، والله العملاق هذا عن جد. والكلور يعني هالتنين هدول مستحيل انهم ينقطعوا من عنا من البيت، العملاق والكلور هدول عندي اياهم مثلهم مثل القهوة، اساسيات. اماني شو يا روحي، شو يا قلبي. ما التعليقات كتير عم بتلت عندي، بس غلط كان جلستنا بكير يلعبوا فينا لعب. شو؟ وانا مثلك ما بحسن مثل ست البيت. ايه لك يوب هدول القصة. اشتريتي ملابس العيد اموني؟ انا قلت لكم بدي انزل اتفرج لاحمد وايهم، احضري السنابات يا راما. نزلت شفت لهم شو نازل، وانا قلت لكم في طلبية موصيتها لاحمد وايهم. اموني لا تخلي عن الاولاد، ما بدي توصاي بنت غزة، ما تخافي، ساوي فلوج تكرمي. والله ايدي من تنظيف عبخشن، وشو الحل؟ اشتغلي بالكفوف، اشتغلي بالكفوف. وبعدين كريم كليب عطول خليه موجود عندك. طلعي طلعي. على فكرة أنا بجلي وبستعمل كلور وبستعمل عملاق وكل شي، بس طلعي ايدي، طلعي طلعي. شايفة بنات؟ البسوا كفوف. عم تلبسي كفوف وعم يخشنوا؟ مستحيل. أنا بلبس كفوف. أمونة ادعي لنا الله يحمينا، لأنه عنا بلبنان حرب. روحوا الله يحميكم ويهدي يا رب الأمن والأمان في لبنان ولا يضركم بجاه سيدنا محمد. الله لا يضركم يا روحي. والله كيف عم تلبسي كفوف وعم يخشنوا ايديكي؟ الله يخلينا دهون والله انا لا بستعمل والله كليب، كريم كليب. ادعوا لنا غزة كمان وضعها صعب، الله يهدي كمان الوضع في غزة يا رب يا رب يا رب. الله لا يضركم ويحمي لي اياكم. والله انا بستعمل، انا بالطبخ في للطبخ ولفرم الفتوش ولكل شيء، يعني يمكن لبين ما اوصل لبين ما اجي اكل على الطاولة كمان برجع بلبس كفوف والجلي والحوسة والشغل كله. بس اما وقبل ما انام بحط كريم كليب. بس عنا بالاردن كمان رعب، حسبي الله ونعم الوكيل. كتير حلوين خواتمك وايدك لابقين على ايدك ما شاء الله. شكرا حبيبة قلبي. يا الله كمان بالاردن، الله لا يضر حدا. الله يا رب يديم الامن والامان في كل الدول. كمان بالعراق، يا سلام. الله يستر. اي والله يا كنز. سؤال، شو السؤال؟ يلا تصبحي على خير أموني وانتي بخير قلبي. طب ليش هيك عم يضربوا ومين عم يضربوا على مين؟ والله ما بعرف يا أبو محمد، بس تعرف انت خبرنا. شوفوا، بدي والله رعب هسه هزت الأبواب. شهودة مثل أم العروس، ايه لخاي بتفوت وبتطلع. الله يحمي يا رب، يحميكم ويحمي كل الدول. يلا بنات، اللي كتبت لي انه بدها سؤال. تصبحي على خير وانتم بخير كلياتكم، وانا رح سكر، صار وقت السحور بنات. كيفك؟ انا بخير يا عيوني. امبارح عملت على السحور، عملت ها بيض مع جبنة موزاريلا. يا بنات جربوها كتير طيبة. ديري بالك على الأولاد بإذن الله بعيوني. أغاني عنا بالإمارات كمان ضربوا. شو؟ راما؟ يا راما نيتفتك يا يوب. وفوقها شو فوقها؟ والله امبارحة هيك البيض بالجبنة الموزاريلا فوقه، يا الله شقد طيب. اغاني بدال اماني، حاطي لي اغاني، بعت لك الهنا وانا عم بقول ايش هالكلمة يا يوب. وفوقها سجق. هلا انا ما جربتها بالسجق، اذا بيحبوه احمد وايهم، بس انا على طول دائما بعمل لهم اياها مع جبنه موزاريلا. البيض اكثر وقت، اكثر الايام بقلي له البيض مع جبنه موزاريلا. لا تنسي انا برجي الحوت، لا تزعليني، ابوس معلاقك انت وبرجك، والله ما بزعلك لو بتخرب الدنيا. انت برج الحوت مدلله عندي. يلا بنات بدنا نروح مشان بدي احط السحور. تمام، يا دوب يفيق احمد وايهاب ويا دوب يحط السحور. انت قلبي، طلعوا طلعوا طلعوا، هذا القلب لإلكم. طلعوا بنات، طيب قد بعملكم قلوب وابوس الكبد. بدنا نروق، بدنا نتسحر شوي، يا عيني عليكم. يا دوب انا بدي اقوم فيق احمد وايهم. وردة حلب ليه زعلانة؟ روحي ليه زعلانة يا وردة حلب؟ الحساب اللي كاتب لي بحبك وانا بحبك. الله معك اماني، بوسي الاولاد. قلت لك سؤال، شو هو السؤال؟ امجا شوفي لي شو السؤال، شوفي لي شو السؤال. كاتب لا انا ما بتسحر. ليش خيت ما بتسحري؟ لا تسحري يوب، حطي هلا مسلسل اليتيم، اعملي مثلي، بحط المسلسل على المجلة على اليوتيوب وبحضر المسلسل وبحضر السحور، بجي لهون بشغله على الشاشة. لا قومي تسحري يلا. مقضينا على الشوربة راما. ليه ما بتتسحري خيت؟ تسحري يوب. احمد وايهم كانوا عند ابوهم، ما كان صح؟ يوم اجوا عندك صاروا الصحين، يعني صار شمال. هذا كان يهتم اول؟ شلون يعني؟ ما فهمت. شو يعني سؤالك؟ صاروا الصحين، يعني صار شمال. هذا كان يهتم أول. أنا ما بتسحر، تسحر يا خيت. يعني أحمد وأيهم كانوا عند أبوهم، ما كان، كان عم عثمان. مين عثمان؟ والله ما بعرفه لعثمان يا عيوني أنا ما فهم. يعني عندك صاروا أحسن. يعني عندي صاروا أحسن. خلي لي قلبك يوب. ترجمتنا علاوي فهمنا كرمال الله، ترجمتنا ام جو، ام جو طلعت علاوي. ايه صاروا الحمد لله أحسن، الحمد لله نفسيتهم ارتاحت أكتر وارتاحوا ونصحوا الحمد لله رب العالمين. ليش هيك صاير شكلك؟ بتروحي من هون مشان ما أعملك شكلين، شكلين ما بحكي. شو برجكم بنات؟ احكوا يلا، هاي فقرة راما قبل ما نسكر، ما بصير نطنشها. كملي كملي فقرة راما قبل ما نسكر. شو برجكم بنات؟ قولوا لها لراما شو أبراجكم لحتى نسكر. قولوا لها هاي الفقرة ما بصير انه تروح على راما كل يوم كل يوم. طلعت وردة حمص مثلي. بتجنني بكل حالاتك، ابوس روحك ابوس عيونكم. بنات الله يحن عليكم، ريحوا ضمير الراما وقولوا لها ايش ابراجكم. راما كل يوم عندها فقرة الابراج قبل ما نسكر. يلا بتسلى، يلا قاعدة عم بتسلى. يلا بنات يلا. برج العقرب اني ابوس عيونكم، ثلاث ارباع البنات برج العقرب. السرطان، الفرفوشة. مين برج الحوت؟ انت عم تدوري على برج حوت يعني؟ أنثى الجوزاء كتير حلوة وقوية، شخصيتها كتير حلوة والكاريزما عندها. أما رجل الجدي فوالله هذا وحش. أني العقرب، أنثى العقرب بتجنن. إن شاء الله خلصت فقرتك يا راما. إيمت تخلص فقرتك؟ روحي. مسروقة، أنا كمان جوزاء، طلعوا المسروقات جوزائيات. من بعدك خيط، الله يسعدك يا يوب. إن شاء الله راما خلصت الفقرة تبعيتك، روحي. أنا الميزان، أنا الحوت. تحبي الله روحي لعند راما وكتبي لي أنا الحوت. الميزان بجنن للبنوتة. بدي منك طلب يا أماني. تفضل خاي، تفضل أبو صياح. أريد شو كان يدير باله على اللعبة الاثنين أكتر. والله أنت بدك 20 علاوي ليفهم عليكي. والله ما في غير أم جو عم تفهم عليكي بكل ال live. بدنا نكون يعني مثل، بدك تكوني مثل وسيم، يكون إلك فترة كتير منيحة لنفهم عليكي. وسيم هلأ بدون ما يكتب صرنا نفهم عليه. الميزان حقاني وصاحب مبدأ عن جد. إيه والله. وإلى هنا تنتهي هذه الحلقة برعاية لا تفرجونا وعلى السحور ودونا. خاي والله كلياتنا على السحور ودونا. أنا بدي أقوم فيق الشباب بالأول وبوس معلاقهم. أماني أنت شو برجك؟ أنا برجي العقرب مثل برجك. بتشبه حكي كاريس بشار بالمسلسل. أبوس معلاقك أنت وياها. إن شاء الله صحتين على قلبكم. هلا نشوف بس قال خاي أبو صياح بده طلب. تفضل خاي. ما تقوم تفتح لنا أبراج مثل راما. راما لأنه ما بتتسحر كل ال live لازم ما يتسحر. أنا آخذ دور اليتيم. بعيد الشر عن قلبك. ليكون بده عروس. كني بدنا فقرات خطبة وجيزة بال live. تكرم خاي، هاي كتير هينة. تكرم لعيونك. بكرة بكرة بنات بنفتح حلقة بنكتب برعاية أم زكي. أبوس عيونك أنت يا حنين، حنين اللميمي داخلي عم تبتسم، أبوس الكبد. يلا بنات خلص خاي تكرم، نفتح لكم، نفتح لكم فقرة أم زكي للخطبة والجازة. تكرموا. كيفك يا قلبي؟ أنا بخير روحي. يلا بنات بدي أروح أرتاح، وبدي أروح كمان حتى بدي بدل، طلع وجيت من، جيت من برا ما بدلت. انت القلب. الله يرحم ام زكي. ايه والله الله يرحمها برحمته الواسعة يا رب. يلا بنات طيروا، كتير بحبكن. اللي مو متابع حسابي الاصفر يتابعه وانتو بخير. اللي مو متابع حسابي الاصفر يتابعه، كلياتكن على حسابي الاصفر ومتابعة. كتير بحبكن، انتبهوا على حالكن. أمونة سنة تأخير السحور. أبوس كبدي ما أحلاني. يوب يلا خدوا بقى، انتبهوا على حالكم كتير كتير، بحبكم. يلا تصبحوا على خير. رح قديش رخيص. بابلو. بابلو راح بابلو. صح جولة ضحى كمان ساعة. لك شو عرفك ولك تعالى؟